السلام عليكم. الله يعاونك اخي محمد، كي داير؟ بخير هاني؟ شحال داير اخي محمد البصله؟ دابا البصله سيدي كنبيعوها بالجملة ب5 ريال وشي شويه. تتسمى 2 دراهم و50 فرنك وشي حاجه. وشي شويه. تبارك الله، اللهم بارك. خصو يتعاون مع البياع شري، خصو ياكل البصله، البصله موجوده. بصله موجوده. اللي ياكلها. بصله القداريه موجوده. كل ما كانوا كيتشكاو، كل ما كانوا كي دابا خصهم عا ياكلوا، دابا البياع شري كيطلب عا ياكلوا. دابا البصله القداريه طيحت الثمن. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله، اللهم بارك، اللهم يسر. شوفوا البصله الاخوان دايرة 3 دراهم للوكال. البصله اللي كانوا كيتشكاو منها 14 درهم هي 3 دراهم. ها هي وجدات 3 دراهم. السلام عليكم الاخوان المتتبعين، كي صبحتوا؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اصبحنا في سوق الخضار والفواكه بالجملة مدينة القصر الكبير. اليوم 19 في شهر 4، اليوم 19 في شهر 4 يوم الاحد. احنا اليوم غادي نسولكم على اثمنه جميع الخضر، جميع الخضر اللي كاينه في السوق غادي نسولكم على الاثمنه ديالها، نشوفوا واش باقي الغلا ولا رخاصت الاثمنه شويه. يلا خليكم معنا وما تنساوناش ب like، partage. اللي باقي ما اشترك معنا في الصفحة يشترك فضلا وليس امرا. اجيو معنا. يلا دابا الاخوة المتتبعين غادي نسولوا لكم على الاثمنه ديال البوتنجال وديال الفليفله كما كتشوفوا. السلام عليكم، تبارك الله على خي يوسف، مزيان هاني خي يوسف؟ جينا لعندك نسولوك على الاثمنه ديال الخضر. مرحبا. شحال دايرة خي يوسف بوتنجال؟ 50 درهم. شحال؟ بهم 75 درهم بوتنجال و75 درهم. هاكاك، دابا بوتنجال 75 درهم للصندوق والفلفله 75 درهم للصندوق. ومطيشه اخي يوسف؟ مطيشه 23 فرنك، 22. غليظه، اللهم بارك. دقيقه، 150 درهم. هذه 150 درهم، تبارك الله، اللهم بارك. شنو زعما اخي يوسف؟ اخي. خصك تشرح لنا هذا الغلا منين هو ماجي هذا الغلا هذا؟ هذا الغلا في موضوع اخي نور الدين، هذا الغلا من السبب التصدير. ها؟ التصدير خدام دابا. ياه. التصدير خدام، ملي كيكون التصدير حابس كتكون مطيشه طايحه، دابا التصدير خدام. خدام، دابا الخضرة كتصدر على برا. الخضرة كتصدر على برا. لا داك الشيء الغلا. مطيشة. الاخص مطيشه، والبصله؟ البصله كتجينا من هولندا. هذيك هي اللي مرخصة شويه. هي طيحت شويه، والبصله الخضاريه طيحت. هي اللي زادت طيحت شويه. الله يدير شي تاويل الخير ويرخص على الدراويش مساكين. الله يطيح، الله يحد علينا الباس. امين. الله يعطينا امين. الرخاء. وخصنا حتى الحولي يرخص عاوتاني. الله يجيب لك التيسير اخي يوسف، والله يجيب تيسير كاع الله يعطينا الرخاء والله يرخص علينا. الله يحفظك والله وعيدكم يجيب مبارك وسعيد، الله يعطينا الرخاء بحولي. تحياتي. عاوتاني. والله يدير شي تاويل الخير، وتحية لكاع الدراويش والخضاره كاملين. تحياتي لكم الاخوة المتتبعين، تحية لكاع الخضاره والبياعه الشرايه والدراويش مساكين. الخيار ما سولتيناش عليه. فين هو الخيار اخي؟ الخيار راه هو خير. شحال داير الخيار اخي يوسف؟ شحال؟ 100 درهم الخيار الاخوان، داير 100 درهم للصندوق. ها انتم الاخوان خيار. انتم الاخوان غادي نسولوا لكم على البطاطا شحال دايرة في سوق الخضر بالجملة الصندوق. خاي السعيد، تبارك الله عليك. الله يحفظك اخي. خاي السعيد، خصك تقول لنا هذه البطاطا هذه شحال دايرة للصندوق؟ هذه بعناها ب 120 درهم هي. هذه 120 درهم. ثمن. مزيانه. مزيان. كاملة هذه بحال بحال؟ لا، هذه ديال مولاها راه هو اللي هي مكتوبة دندن. ها هي، اللهم يسر. هذه 120 درهم ياك؟ هذه هذه 110 درهم. هذه 110 دراهم الصندوق، تبارك الله، اللهم بارك. هانتوما الاخوان اليوم البطاطا دايرة 110 دراهم الصندوق، كاينه اللي ب 120 وكاينه اللي ب 110. اين هي اخي السعيد؟ هذه كاينه ب 80 درهم، هذه البطاطا هذه شوية رقيقه. هذه شوية رقيقه، هذه طايحة في الثمن ياك؟ 80 درهم. تبارك الله، اللهم بارك. هذه 80 درهم الاخوان الصندوق. هذه 11، هذه 11000 فرنك، 110 دراهم، والاخرى اللي وريناكم 120 درهم. وهاد الوزيعه هذه يا اخي محمد؟ ميكا ديال البوتنجال ب 1000 فرنك، ميكا الخيار ب 1000 فرنك، وميكا ديال القرعة ب 1000 فرنك، وميكا ديال الخيزو ب 1000 فرنك، وميكا ديال المطيشه ب 50 ريال، وميكا ديال البطاطا ب 40 ريال. اذا هادشي هذا كامل 1000 فرنك. كلشي 1000 فرنك من غير البطاطا ومطيشه اللي 50 و40. تبارك الله، اللهم بارك، اللهم يسر. خصك تقول لنا اليوم واش كاينه الغلا في السوق ولا ما كايناش؟ مطيشه بوحدها اللي غاليه. هي اللي كاينه. هي اللي غالية. البصله اليابسة. البصلة. اليابسة باقا غاليه، علاش؟ واش دايرة 8 دراهم، 9 دراهم، ماشي اللي إيوا، لا كاين. تينا. وانتوما الخضاريه دايرة 2 دراهم. لا، ما دايراش 2 دراهم. شحال دايرة؟ دايرة 3 دراهم و5 ريال وشي حاجه. ايوا صافي، راه 2 دراهم. هاكا. واش كينصبوا على عباد الله؟ الصراحة هذه شحال دايرة هذه يا اخي السعيد؟ كنا بعناها ب 120 درهم، دابا 100 درهم هاي. هذه 100 درهم الاخوان الصندوق. هاد البطاطا هذه كما كتشوفوا ها هي عند خاي السعيد. تحية خاي السعيد. خاي السعيد، شنو نقول للمشاهدين؟ تهلاو لنا في جبيلو وديروا له j'aime و commentaire. الله يحفظك اخي الله يزين السعيد. الحالة. الله يحفظك، الله يرخص على الدراوش. اللهم يسر، تحياتي. 5 دراهم الحبه. 5 دراهم الحبه. كاين شي حلاوه، كاين شي طراوه. تبارك الله، اللهم بارك، اللهم يسر، الله يجيب لكم تيسير. دابا اليوم غادي نسولوا لكم على السويله عند خاي محمد، ديما كيجيب المليح خاي محمد. اخويا، 12 درهم الكيلو. 12 درهم الكيلو، تبارك الله، اللهم بارك. المطيشه هذه 23 فرنك. هذه 23 ألف. كيقولوا لا سانكارا. هذه سانكار. سانكار. تبارك الله، وهذه؟ هذه خايب عنا ب 30، 29 فرنك. 29 ألف، تبارك الله، اللهم بارك. سوبر ديال المطيشه. ولكن غالية اخي محمد شوية ولا؟ المطيشه غاليه. هذه الاخوة المتتبعين، كما كتشوفوا هذه المطيشه هذه المزيانه، هذه الراس ديال السوق اللي كاينه في السوق الخضار والفواكه مدينة القصار الكبير. هذه دايرة 28 الف فرنك للصندوق، هذه دايرة 300 درهم، قال 20 درهم للصندوق المطيشه هذه هاكاك، وهذه 460، هذه لا تسمى 23 الف فرنك، 230 درهم للصندوق سانكار. تحياتي. والخيار اخي محمد؟ يا خاي 80 درهم، 90 درهم. من الصندوق؟ اه، الصندوق. كنت الفلفل الاحمر؟ هذيك 80 درهم الخاوه. صافي، الله يجيب لك التيسير، الله يعاونك، اللهم يسر. ودابا الاخوة المتتبعين غادي نسولوا لكم على البصله شحال دايرة في الثمن، حيت البصله اليابسة كانت مغاليه بزاف، ودابا جات هذه البصله هذه الخضاريه وطيحت في الثمن شويه. يلا جيو معنا باش نسولوا مول البصله. السلام عليكم، الله يعاونك اخي محمد، كي داير؟ بخير هاني. شحال دايرة اخي محمد البصله؟ دابا البصله سيدي كنبيعوها بالجملة ب5 ريال وشي شويه. تسمى 2 دراهم و50 فرنك وشي حاجه. وشي شويه. تبارك الله، اللهم بارك. خصو يتعاون مع البياع شري، خصو ياكل البصله، البصله موجوده. بصله موجوده. اللي ياكلها. بصله الخضاريه موجوده. كل ما كانوا كيتشكاو، كل ما كانوا كي دابا خصهم عا ياكلوا. دابا البياع شري كيطلب عا ياكلوا. دابا البصله الخضاريه طيحت الثمن. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله، اللهم بارك، اللهم يسر. شوفوا على بصله الاخوان دايرة 3 دراهم للوكال. البصله اللي كانوا كيتشكاو منها 14 درهم هي 3 دراهم. ها هي وجدات 3 دراهم. تبارك الله، اللهم بارك واللهم يسر، والله يجيب لكم تيسير كامل. حتى هما اللي كيتشكاو منا عاوتاني في 60 درهم. يلا الاخوة المتتبعين، كما كتشوفوا احنا سولنا لكم على جميع الاثمنه الخضار كاملة في السوق اللي كاينه، وسولنا لكم على البصله، وخليكم معنا وما تنساوناش les likes، partage، الله يحفظكم. دابا غادي نسولوا لكم على الثومه، من بعد ما سولنا لكم على البصله غادي نسولوا لكم على الثومه. السلام عليكم. عليكم السلام. خاي محمد، تبارك الله عليك. شحال دايرة اخي محمد اليوم الثومه؟ خويا بعناها ب 1300. 1300 الكيلو. كيلو، هذه مقطعه ب 20 درهم. هاكاك. دابا الاخوة المتتبعين، هذه لا تسمى اليابسة دايرة 20 درهم الثومه. باقا ما يبساش. باقا ما يابساش، يا محيد لا. مقطعه الاوراق. محيد الورقه. هذه الاخوان محيد لي الورقة 20 درهم، وهذه باقا بالورقة ديالها لا تسمى التجناف، يلا الواحد شوية دايرة 15 درهم، ياك؟ هذيك 13، عاد 13. ها 13 درهم الثومه الاخوان دايرة 13 درهم في سوق الخضار والفواكه بالجمله. مرحبا بكم، خيرات مدينة القصر الكبير. شحال اليوم في الشهر؟ اليوم 19. عند الاخر دوار. 19 في الشهر، يوم الاحد، سوق الجملة مدينة القصر الكبير عن خاي رضوان. رضوان. تحياتي، الله يجيب لكم تيسير. ها الخيرات موجودة في السوق الاخوان، تبارك الله، اللهم بارك. ها البصله، ها الخيرات، ها خير رضوان. شي تحية للمشاهدين. نشكركم، اللي بغى شي حاجة مرحبا خويا. ها انتم. البصله، ها الثومه. ها البصله. بعد ما كان السوق ديالها طالع، الان دابا راه بثمن مناسب. دابا. شي حاجة راه بالمتناول. دابا طاح الثمن. تحياتي، تحياتي خير رضوان. تحياتي، تبارك الله. الله يحفظك، شكرا.